انا عاوتاني جيتكم اليوم بجوج وصفات كيجيو رائعين وساهلين ماهلين، يعني اي واحد يقدر يديرهم، اللي هما قنينطات او يم ديال بطاطا وبالفرماج. وغنصوب معكم طاكوس يعني بطريقة ساهلين ماهلين اي واحد يقدر يديرهم. عندي هنايا الطاكوس بشوية ديال القريعه وبالبطاطا و la dinde، وكما كتشوفوا الفروماج ديال الساندويتش. وعندي les nems اللي كنديرهم بالبطاطا والفروماج وشوية بصيله. وخليكم معايا هانتوما غادي تشوفوا الطريقة كيفاش كيجيو، تبارك الله رائعين، كيجيو ما تشبعوش منهم. هيا عندي هنايا البطاطا بعد ما سلقتها ونقيتها عفستها هكذا بهاد الطريقة هادي بال fourchette. عندي هنايا بصيله بعد ما شحرتها وبلا ما نحرقها تبقى في اللون ديالها. عندي هنايا شوية ديال المعدنوس اللي قطعته غير بالموس، يعني طريفات ما يكونوش رقيقين بزاف، يعني ما هشيتهوش كاع بزاف، ما درتهوش بال hachoir. عندي شوية د الملحة وشوية د الابزار، كنخلطهم هكذا بهاد الطريقة. كندير شوية ديال الفروماج، انا درت هذا وانتم يعني ديروا المثلث ولا المربع اللي موجود، يعني انا قلت لكم بطريقة ساهله ماهله. كندير واحد جوج طريفات ديال الزبدة حيوانية، اللي ما عندوش زبدة حيوانية يقدر يدير زويته بلديه. المهم راه بساطين واي واحد يديرهم، وكيجيو بنان ولذاذ وكيجيو من داكشي. كنحركهم بهاد الطريقة مزيان حتى كنخلطوا العناصر، خلطوه مزيان مزيان، كنخليوهم على جنب بهاد الطريقة هادي. كنجيو للخبز ديال الطاكوس ديالنا، انا راني شريته حيت راني جاية غير من الخدمة وكنزرب باش نوجد شي حاجة مع الحريره ديالي، راه عندي الحريره. اما هاد خبز الطاكوس راني كنصوبو دابا نشاركو معاكم شي نهار، ولكن بالزربه شريته. كندير هاد شوية sauce béchamel مع شوية ديال la dinde ديالنا اللي شحرتو غير بزيره، شوية ديال السكنجبير وشوية ديال الملحة، شوية ديال القرعة وشوية ديال البطاطا مقلية او تحمروها في الفران، يعني لكم الاختيار كيفاش ديروا البطاطا ديالكم. كنلويوه بهاد الطريقة، راه ساهل ساهل ماهل، ما فيه لا ماشي مكلف. كندهن ديك ال sauce béchamel، نزيد عليها شوية د la dinde، نزيد عليها البطاطا. راه غندير هذيك الصوص اللي كتشوفوا حمراء، يعني راه مصوبه غير بالمايونيز وشوية الزعتر وشوية ديال الهريسه وشوية البصله مقطعه رقيقه. يعني غندير شي يعني والحار اللي بغاة، يعني غندير شي حار وشي ما فيهش ديك الصوص الحمراء، كتجي غزاله وبنينه حتى هذيك. كيجيو من داكشي، كيجيو رائعين، جربوهم وردوا عليا. بهاد الطريقة هذه شوية القرعة، يعني شويتها في البانيلي بهيب مليحة، كتجي غزاله. صافي كنلويوه بهذا الشكل هذا، كيجي رائع ساهل ماهل، ماشي يعني دغيا دغيا. راه انايا المغرب قريبه وراني غير كنسبق، الحريره راه مازال عندي وبغيت نوجد شي حاجة اللي نحط مع الحريره ديالي، قلت ندير هادو. يعني جاو ساهلين ساهلين. الطاكوس ديالي ها هو وجد، خصني غير نديرو يبقى يطيب، نديرو كيطيب حدايا. وغادي نبدا نصوب القنينطات ديالي. راه تبارك الله الورقة بلديه ديال الدار، يعني مشيت عند السيدة جبتها عندها سخونة، كنت كنسينها حتى وجدتها ليا، عطاتها ليا سخونة تبارك الله غزاله، الله يعطيها الصحة. انا راه عندي الورقة هنا كبيرة بزاف، غادي نقص منها هاد الجنيبات، منها نحيدهم كيكونوا شي شوية قاصحين، ومنها تزيد تصغر لي شوية، يعني ما بغيتش نديرو كبار بزاف، غنديروها هكا مثلثات بهاد الطريقة هادي. كنقطعو انا يدي هنا ويدي هنا، يدي كنقابل الطاكوس ديالي وكنقابل القنيطات ديالي، غنبدا نصوب فيهم. انا راه غادي بقوة اللي مزروبه، راني غير كنهز بالمعلقه وكنحاول نقادو بين يديا. نتوما يمكن لكم البطاطا ديروها صبيعات وتحطوها واجدة، يعني كتسهلوا الامر على راسكم ملي كديروهم صبيعات ديك البطاطا. لان بقوة اللي راه المغرب قريبه، وليت قلت ندير هكا، كيجوني هكذاك صغيورين يعني نتعطل فيهم، وليت قلت نديرهم هكذا يجيو شوية كبار، وحتى انا نسربي نحيد بحالاتي. المغرب راه علاين وانا راني كنسربي، يعني ما عنديش الوقت. وليت رجعت كندير هكا، داك المثلثات جاوني صغيورين، وليت كندير لهم هكا على جوج دغيا دغيا. راه يديا في المقله، يديا في الطاكوس، المقله راني رديتها حتى هي راه كتسخن. انا يعني كنخدم والمقله حتى هي كتسخن على ما نساليهم دغيا، ناقصه البوطه. المهم نلقى المقله حتى هي موجودة بهاد الطريقة هذه. هانتوما كما كتشوفوا راه كيجيو بنان وكيجيو لذاذ وكيجيو ما تشبعوش منهم، وفي نفس الوقت يعني ساهلين. ها يدي في بانيلي ويدي في القنيطات ديالي، ويا ربي غير ما تودلش عليا المغرب وانا مازال ما حطيت الطبيله ديالي. جيت من الخدمة بقيت غير كنطير. صافي بهاد الطريقة هادي هانتوما كما كتشوفوا راه ساهلين، ماشي شي حاجة وماشي مكلفين. الاهم من هادشي ماشي مكلفين، يعني دغيا دغيا توجدوا كلشي. راه كتكون عنده البطاطا في الدار والفرماج، يعني ماشي شي حاجة. عفوا. صافي هما بعد ما غادي نبدا نقلي، بعد ما تسخن لي المقله ونعرفها راه سخنات، عاد كنديروه باش القنيطات ديالنا ما يطرطقوش. تكون الزيت سخونة، يعني حتى لا شفتو الزيت سخنات مزيان عاوتاني ولاو نقصوا لها شوية، يعني الزيت البوطه تكون متوسطه، ما تكونش مجهده وما تكونش باردة، باش القنيطات ديالنا ما يطرطقوش. وبغيت نقول لكم عواشركم مبروكه، رمضان كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو. حنا والامه الاسلامية كلها يا ربي الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو نتوما وليداتكم وعائلاتكم يا ربي. وشكرا لدوك الناس اللي كيكتبوا لنا كومونتيرات زوينين، شكرا للناس اللي كيشاهدوا لنا الفيديو بكل صدق، الله يجازيكم بخير والله يخطيكم علينا، شكرا بزاف. كيتحمروا هكا بهاد الطريقة، يعني كتحاولوا معاهم باش ما يجيوكمش محروقين اولا يعني خضر. كان قلت لكم البوطه الا كانت مجهده بزاف كتوليو تنقصوا لها، يعني ماشي تنقصوا غير المهم تكون البوطه متوسطه، ماشي مجهده وماشي ناقصه كاع، باش ما يشربوش عاوتاني الزيت. ويمكن لكم ديروهم في الفران. انا راه بقوة اللي راني قلت لكم مزروبه، mais انا يعني الحاجات المقليات ناقصه منهم، ولكن مشى عليا الحال، الزيت غادي تسربيني دغيا دغيا. وها هما بعد ما ساليت تبارك الله، شوفوا الطاكوس كي جا كيحمق تبارك الله. انا غنفتح معكم وحده تشوفوا الداخل ديالها كيفاش داير، جاو رائعين ما شاء الله، كيجيو غزلان تبارك الله، وكيجيو يعني يا سلام. ويعني واهم من هادشي ساهلين دغيا دغيا توجدوهم. هانتوما خوتي شوفوا كيفاش جاو الداخل ديالهم، جاو كيحمقوا تبارك الله. يمكن لكم ديروا الكفتة او la dinde كما درت انايا، يعني ديروا لهم اللي بغيتو نتوما باش غتعمروهم، كيجيو رائعين تبارك الله وبنان. غنوري معكم حتى القنيطات، شوفوا تبارك الله القرمشه، جاو رائعين تبارك الله، جاو غزلان تبارك الله وساهلين. وهذه راها نهاية الفيديو اخوتي. كنبغي نشكر الناس اللي تزادوا معايا، مرحبا 100,000 مرحبا. كنشكر الناس اللي مدعمينا، الله يجازيكم بخير والله يخطيكم علينا، الله يخلي لكم صحيحتكم. كنشكر الناس اللي على دوك les commentaires ديالكم الزوينة وعلى like ديالكم، واللي ما مشتركش يشترك باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.